تكون معناتها ما يعني قلت كل شيء صريحه. انا ما حاجات تعديو في توني ما يقلقنيش، فهمت؟ فما certains moments ما نحكيهمش، mais تو نحكيهم خاطر ما وصلت في ال période، خاطر انت وقتها تو عندك برشا، عندك اكثر من 5 سنين، 6 سنين من اللي ضربت اكثر من 6 سنين. 2022. 2022. تو 2025. لا، ده اللي قبل شويه. ولا في بالي. هو ال titre spéciale 2022، spéciale الاولى 2022. spéciale اللي spéciale الاولى freestyle، spéciale قلتها باش نقعد. كيف بالله صحيح، كيفاش جا ال beat هذاك؟ بعد قديش معناتها، بعد قديش من titre، قديش من محاوله؟ parce que كانت هدف انه تعمل titre يعمل هذا spéciale 10 ملايين. ولا لا ولا لا، عمره ما كان لي هدف، فهمت؟ انا كنت تفرج في راب وعبارة certain moment قلت ما فماش rappeur تونسي اللي نحسه مثلا. كنت تسمع حتى rappeur تونسي؟ si، كنت نسمع عبسي، نسمع بالحسن امباير، نسمع. يجيب حدايا بالحسن امباير. اه يجي يعز الناس، حتى انا نجيب حدايا بالحسن في مونريال، قابلنا سيد. باهي باهي بالحسن. باهي بالحق، مثقف ومنظم ويعرف يحكي. ويعرف شو oui. حتى العبسي لازم تجيبه. الله يبارك. عبسي، امباير، تقشيره، كيما قلت لك sinon عبيد قدم فاجابوند وفازت هكايا، فاهم؟ اما ريت. ماستازيانو، ماستازيانو، تعرف ماستازيانو اللي طلع مع بنتي امازون؟ لي انا كنت تحط لي titre نسمع. ماستازيانو معلم زاد، ماستازيانو سمعت، ماستازيانو presque من العباد يعملوا. spéciale هي spéciale، شنو جات فكرة نتاع freestyle، انت عملت الاولى، الثانيه، كي ريتهم ضربوا عملت الثالثة والرابعة والخامسة حتى التسعه، هذا وصلت ولا لا؟ غير 14. 10 من بعد عملتهم featuring ات. featuring ات صحيح. اما من الاول ما فهمناش الفكرة شيء، من الاول كنت في titre، فاهم؟ بعدين صاحبي مزه، يعرف مزه، تكلم امه مريضه في تونس، كلم صاحبي قال له تعدى spéciale في، قلت له spéciale. spéciale. قالت له غادي مشات spéciale. يا ربي يا pharmacie spéciale. مشات spéciale. مشات spéciale صحيح، فهمت كيفاش؟ يكا وبعد فاس. عرفتوا باش يضرب ال titre؟ لا والله لا لا لا، هبطت موزيكا. est-ce que titre وات اللي قبل spéciale واحد فما ما خير منه، اما العباد ما حلبتش بيه. non، ال old school، ال boom bap، فهمت؟ انا قبل كنت كيما معناتها spéciale كان مختلف على اي حاجة عملتها قبلها. كانوا قبل كيما نقولوا نتبع في l'évolution تاع الموزيك، فهمت؟ معناتها trap، new school، وقتها مازال فماش ال drill، donc نتبع في l'évolution، حبيت الراب دخلت على هيك. من بعد قلت طيب مشيت الراب، ال base تاع الراب شنو، فهمت؟ نبداو بال base، نحب ناخذ غادي نبدا بال base، donc رجعت boom bap واحد ودرت نعمل spéciale freestyle، فهمت كيفاش؟ ولقيت روحي معناتها في ال boom bap انا، خاطر انا سمع spéciale. تتفكرش كيفاش تحرك ال titre، معناتها كيفاش قوي صوت من spéciale قوي صوت spéciale اول معناتها est-ce que من النهار الاول عمل 100,000 و200,000 300,000؟ ما نحبش نتبع انا جميع، فاهم؟ انت ظاهر تو ما تتبعش. بالرسمي نحكي معك. يهموك ارقام ولا ما يهموكش؟ لا الحق لا. certain moment يمكن هموني امور فلوس، خاطر كي ريت الارقام فلوس هموني يعني، فهمت كيفاش؟ بعد كي صح مع production صح ولا سي ماشي، فهمت؟ ناخذ فلوسي ونهبط. وتهبط. اللي عجبو عجبوني، مش عجبوني. كيما قلت لك c'est ça، spéciale مشيت فيها freestyle. في كندا الاستوديو كل شيء سجلته غادي في spéciale. كندا مشيت كندا. وعندك انا في spéciale انا وهاول حاكم. اما عفيف يا حاج، تحياتي لعفيف. صاحبي عفيف ولا عفيف يا حاج، كنت نبعث له يا عمي عفيف يا حاج قبل ما نضرب من غيري، قلت له راه انا انسان هكا وهكا نعمل ماشي، قال لي بعث لي صاحبي مريقل، قال انا قبل ما تعرفي العباد وياه. مأمن بيا وجا معايا وجا على جا. مأمن بيك. مأمن بيك. هكاك والله. والله يعطيه الصحة. نحبوا برشا عافية ولا بالراس. والله يعطيه الصحة. لا من هذا spéciale واحد واثنين وثلاثة والكل لا من هذا. مشاو. est-ce que الأول سجلته وحده كي تضرب عملت اثنين وثلاثة ولا. أنا كل titre نكتب كل titre نكتبه قبل ما نحفظش titre وات. فاهم؟ نكتبه تو نمشي نسجلو تو، فهمت؟ ما عنديش كثير نحضر ونعمل، مانيش هكاك، فهمت؟ improvisation تجيني نكتب. sinon ما نجمش نكتب، فهمت؟ نبدا نخرج. هما عالميين. مشاو في حقهم، مشاو سمونا وقتها في قلب ليه هما كاسحين على الاخر، كاسحين على الاخر، في وسط اللي نحكي لك بيه كنت، فهمت شنو؟ وشدت ما تراوجتش؟ انا وقتها كنت كيما نقولوا ما عنديش وراق، درا شنو طف وغادي عملت وراق وغادي ركزت. صحيح. بعد واحد grade ودرا شنو قصدك هكاك، فهمت؟ ركزت ودنيا. est-ce que بعد واحد واثنين وثلاثة وريتها ماشي، خممت انه c'est bon اللي تعرفيه الكل باش على جنب وشنو اللي توا كان موزيكا. هكاك عملتها. ملوش راه واحد معناتها تو سيء معناتها. قلت موزيكا خرجتني من الشيء هذاك، فهمت شنو؟ خذيت موزيكا ك معناتها échappatoire، شنو بعد من غادي قلت هاي موزيكا منعتني الواس بين كان نقعد غادي، فهمت؟ parce que الموزيكا توفر نفس الشيء؟ لا. فما راحة بال وفما quand même حاجة ما تتشريش بالفلوس راحة البال. حاجة تحبها، فهمت؟ وغرام وتحبها وتعملها، ما عادش خدمه، تولي حاجة تحبها. عبارة انت تو حاجة تحبها، فهمت شنو هي؟ oui. ما تقلقش منها وما تفدش منها، فهمت شنو؟ donc اي bien sûr، خاطر انا بطبيعتي ماشي génération اللي كيفي ممكن واللي اصغر، كل يعرفوك في الشارع، كل. الحمد لله، لا، في الشارع الحمد لله. معناتها في الشارع اموري واضحه، الناس قدروني، يحبوني، الحمد لله، انا نقدر الناس وجانا بها. اما عملت برشا مشاكل، جابت لك زاد برشا مشاكل. ممكن مشاكل الموسيقى ظهر لي بالنسبة لي كنت اسهل برشا من المشاكل اللي كانت تجي قبل. مشاكل الموسيقى طلعت، ما في بالي انا مشاكل الموسيقى بالي بالحق. انا مشاكل الموسيقى بالحق معناتها تدخل في clash، يبدا واحد مثلا يحكي بتاع راني باش نقد لك. Clash راني نتعارك انا وياك، نجيك واحد ونتعارك من الاخر، نتعارك انا وياك. قداش دخلت من beef تو؟ والله ما نعرفش، يمكن beef تعرف معناتها beef brother، beef عركه. قول لي قداش دخلت من clash. قداش دخلت من clash سامح؟ clash ما نعرفش انا حما شو اسمه تو يرمي في بالي هذاك، شو اسمه livreur عاد ستو قاعد يتكرم يعني كبيعته كان هذوما قلت. ريتها فازة انا ما نحبش ديما، ما نحبش انا نكون السبب نتاع خاطر فما سبب لا شيء يا ودي. لا يسبب من زكريا. صارت لي انا مازلت كي جبت مثلا موكا حكينا كلام ولا شيء. باز بال style اللي قاعد نجيب في رابورات، باز بال style بروز mais tu sois prêt. Clash وصلت فيها كلاشات معناتها. اي باز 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 ما عندي شنو في بالك يعني سي برابورات زاد brother فاش. انت معناتها مشكلتك مع à la base مع بسيكو ام يا اخي ولات مع خرجت من بسيكو ام. انا ما عنديش مشكلة بسيكو ام، صاروا كلاشات ويعني في بالي باش تعارك نعملوا كل ما مشيتش هكاك. شو استوعب ما نعرفش براسي ما نعرفش ما هو هبط clash apparemment قالوا لي مستر بيست هبط ولا شنو. والله Tranquille ما تجاوب ما نجاوبوش انا شدت ما اختاري ما نجاوبوش. شنو اللي اختاري؟ ليه صحيح؟ طب انا ما نجاوبوش. وليت اون موديل صعيب قسما بالله، وليت اون موديل صعيب عجبني. ريت حمد رحمة بوك ريتني والله. والله بسيكوام عمل حاجة. انا اول واحد في تونس تو بسيكوام مش خصايص. مش خصايص. حتى عليه 15 دقيقة brother، فاهم؟ معناتها انا الكوتا نتاعي تا 15 دقيقة، تحب تكلاشيني سيب لي 15 دقيقة. تو نسمع كون نرجع لك. Sinon نزلق لك كلمتين في titre نرمي لك الواحد ما نجاوبكش، فهمت؟ مش نعملوا clash سبوا نعملوا titre اللي هو معناها. انت ما تحب اي شنو السبب؟ سبب انه خاطر سبب اول حاجة ما نكونش فرد pôle، ماناش فرد pôle، فهمت؟ انت بدات تعمل كليب تسقيك وتضحك وتفكر، انا لا مانيش هكاك، فهمت كيفاش؟ انت بدات تتفكج وتضحك وتبسمح، انا مانيش هكاك brother، فاهم؟ مانيش فرد pôle في نوع الراب، في نوع الموسيقى، في نوع الحياة، مانيش كيف كيف، فهمت؟ انت ترابي باش تعجب العباد، انا الراب نتاعي نعمل فيه برشا عباد تكرهني ونعرف عباد ياكلوا يسبوني، ما قلقنيش خاطر نعمل في راب تاعي نحب عليه، انت تكور في حاجة اخرى، فهمت؟ انت تحب تولي star وتحب تولي، انا c'est pas mon problème، فهمت؟ ومانيش فرد pôle خاطر الخرا كنت شحت فيا باش في كليبات، كنت شحت فيا باش تعمل معايا titre، كنت شحت فيا في الواحد، كنت تدمع قدامي تهبط دموعك وقاعد شنو نعرف. انت تعرف من غير ما يرابي معناتها. هو يعرفني مش نعرف. هو اللي يحكي معايا وانا في كندا ويحكي معايا ونحبك صاحبي ويعدي ما نقولش فيه هذا. وكان انا الكلام هذا نقول فيه انا نزيد فيه قبل ما يعمل هيتات معناتها. يا ولا ربي يزيد وربي يعطيه ما يتمنى، وفهمت؟ ربي معاه ونتمنى له كل خير واي عبد من اي معاه. اما اللوك لوك لوك والبق بق وتطلع بالتلفزه ودرسني مانيش هكاك انا brother، فاهم؟ مانيش الغادي انا في حياتي، فهمت؟ ومانيش culture الراب. قابلتوش بعد ما حكيت بالتلفزه؟ لا قابلته قبل. قابلته قبل. بعثلوش message بعد ما حكيت بالتلفزه؟ ما بعثلوش من بلوكيني ولا بعثلوش message، بعث message قول له وين كان جايك؟ انت شو تصار كان وين كان جاي؟ ما شوف تقول له. خاطر مثلا انا ما نعرفش، ما نحبش زاد ندخل في ينجم يكون هو مثلا نظريته انه كان طيش عليك راهو يستنى كان في clash و clash و clash تاع عادية. ايه يحب يعمل buzz ولا قلت لك يحب يعجب العباد يحب يقدي، انا مانيش غادي brother. عنده هو clash عندنا تسد فيا تاع في قدري، تاع قدري انا clash ولا واحد مش بيك، فاهم؟ باهي انت وهذه نظريتك، تتصور اللي فما برشا رابورات توانسة قاعدين يعيشوا بالنظريه هذه؟ ما نعرفش. معناتها كي واحد يطيش له كلمتين ولا ثلاثة culture مش ما يهمنيش في رابورات توانسة، احكي لي على ال culture تاع الراب، عباد تموت تقتل بعضها وتقدي واحد مش تفدليك خاطر. باهي نسمع لي اغنية تسب مش تفدليك. هما افضل. ليه مش style ريم البنا؟ هذا ريم البنا قسما بربي انا نعرفها ريم البنا. ليك نفس الطفل اللي قلت والله لا نعرفها. وراس امي اغلى ما ريت نفسك، قلت لك نهار قلت لك سبيسيريه، انا نكتب ال titre تاع سبيسيريه. بحذانا هادي زعيم جاي من البنا، حذايا طفل قال له سبيسيريه، انا نكتب. لا، مش خزر لي قال لي قول كلمه، قال لي شو ولا زبور من دار. فاهم؟ خزرت انا قلت له مش style ي، خزرت انا قلت له مش style ي، كتبت مش style ي هاني من البنا، لا اكثر لا اقل. عندنا باه. لا اكثر لا اقل، انا نعرفها، انا تعرفني طفله، فاهم كيفاش؟ تقلقت ما عجبتهاش. بالرسمي؟ والله تقلقت. كونتاكتاتك؟ وحبت كونتاكتيني وانا قلت لا، حبت à travers un ami، فاهم كيفاش؟ تحب تحكي. هي ممكن نقبلها، فما كلام زايد، اما انت juste على هي لا مش style ي ريم البنش عندك. عندنا خذ. غادي ومنا، فهمت؟ والله والله اول مرة نراها وقتها، قسما بالله زاري كان اول مرة نراها. معناتها انت ماكش قصدها وماكش معناتها ما عندي معي شيء. من بعد كي وليت درا فاش تعمل. معناتها عامل ستوريات عامل story. وراني ورسم ميمتي الغالية ورسم ميمتي. اللي كلمني خوها قال لي كيفاش تقال اختي مش style ي، ça va راني ما بسيت. والله كلمني خوها قال لي كيفاش تقول على اختي مش style ي، قلت له طب جدك brother ولا كيفاش؟ والله بالنسبة لي كلمه. هي تنبزت من كلمة مش style ي. تنبزت ومن بعد زدت نبزت خاطر ما باش نحكي معاها. بامانه والله انا نعرفها ولا عندي بها حتى قصد. sinon تو عندي بها قصد ونعرف. شكون يسوكي يا بوبا؟ شكون بوبا؟ بوبا بشير. خلينا في بوبا. شبيه؟ شكون بوبا؟ بشير انا قلت لك عرفته à travers ميمو حلقة الواد يعرف. شكون يسوق يا بوبا في وجهه؟ انت في الاستوديو في وجهه قلت له شكون هو قصدك؟ انا سبيسيري عاملها كيفاش؟ شكون يسوق يا بوبا؟ انا من سبيسيري عملتها مع ميمو، سبيسيري الثانية عملتها مع بوبا، سبيسيري الثالثة عملتها مع عبد الله، سبيسيري الرابعة عملتها مع كل مرة، كل ما نعمل سبيسيري نجبدو واحد نحط معايا، فهمت؟ تحط معاك في شو ما فهمتش، تحط معاك في الكليب ولا في ال titre؟ نكتب ال titre وبعد نعمل كليب. بعد عمل كليب في الكهرباء البوليس معاكم طفله، فما واحدة معاكم طفله. مرت بوبا. OK. مرت بشير. شكون يسوكي يا بوبا؟ هي علاش شكون يسوكي يا بوبا؟ جاتك هيك زاده؟ ليه سوكي non، par contre ال période هذيك انا طلعت سوكي وصنفره وكل طلعت. صحابك صنفرات؟ نعم انا صحاب، ما عندي معاه حتى مشكل الانسان، فهمت؟ كلاشيت وقلت واحد في الدنيا معناتها في الحياة ما عندي معاه حتى مشكل. شوف انا منظمين. معناتها كان تخرج الشارع تسلم عليه معناتها حتى ما عنديش مشكل، ما عندي مشكل. juste هي جات في بار تكتبت في البار هذاك. لا مش جات في بار، انا ريت توركي ما كذبتش، معناتها قلت له برا توركي بصح صنفرة، ريت توركي في واحد، انت rappeur tunisien تمثل رجال تونس انت brother، فاهم؟ ما تجيش rappeur تخرج توركي، ريت فيديو قلتها وكا انا مانيش ما نسميش انا سبيت ولا عملت، انا ريت حاجة قلتها وكا. هي نجم هو غلط في هذيك. ما قلت شيء بس قلت ما عندكش معاه مشكل، معناتها تقابلوا اذا تقابلتوا في الشارع في بنزرت بلاصة معناتها تسلم على بعض. بالطبيعة بسلم على الناس الكل خويا. ما وصلكش هو بمشكل، ما وصلكش. لا الحق ولد الناس، لا علاش نظلم في الراجل، لا برجولية لا. سماره ربي يخلص واحد. ربي يخلص واحد. شو علاقتك بيه؟ ما نعرفوش. بالرسمي؟ والله ما نعرف. ايش صار يا اخي ما فهمت. باهي سامحني. بعثت له مرة سماره message وقت يطلع لكندا وقال ما عنديش فلوس وسكروا لي compte وكل، فهمت؟ انا وقتها بعثت له message قلت له يا ابن الناس كان في كندا منزل بورقيب. انا نعرف منزل بورقيب معناتها بالرابوريات. est-ce que تحسب كوميتا وحدها؟ معناتها كوميتا منزل بورقيبة راه ما عندناش فيها حتى واحد ماهوش من منزل بورقيبة وما سيبورتيوش انسان مش. لا فماش ما سيبورتيوش ولا سيبورتيو، هما كوميتا احنا كوميتا كل واحد بعد علينا كما قلت لك كيلومتر. OK هما في بلاصة انا بلاصة، هما 70 50 من السبعة تقشيرة صفراء قبل كان عندهم titre مع بعض. سنة تقشيرة بنزرت وهو بدبوع حلو جوجمة. الولاد ما تنسوش abonner باش نجمو نواصل ونهبطوا الجديد.